Bonjour chers élèves, dans cette vidéo, on va aborder le premier cours de la sortie écologique. Donc, dans la première partie concernant la science de l'environnement ou bien l'écologie, vous aurez 5 unités ou bien 5 chapitres. Donc, la première unité, ça va concerner la sortie écologique. La deuxième partie, on va voir les facteurs édaphiques et leurs relations avec les êtres vivants. دونك هنا غادي نشوفوا كيفاش نديروا الخرجة البيئية. نورمالمون غادي نتكلموا على الخرجة البيئية في هذا الدرس الأول. الدرس الثاني غنتكلموا على لي فاكتور إضافيك، سيتادير العوامل التربوية اللي عندهم علاقة مع التربة et leur relation avec les êtres vivants والعلاقات ديالها مع الكائنات الحية. كنشوف كيفاش كتأثر العوامل التربوية. كاين بزاف ديال العوامل اللي كاينين في التربة، كيفاش كتأثر على الكائنات الحية والعلاقات ديال الكائنات الحية أيضا. Donc la troisième unité, donc on va voir les facteurs climatiques. Donc هنايا غنشوفوا هاد المرة العوامل المناخية، les facteurs climatiques et leur relation avec les êtres vivants والعلاقات ديالها أيضا مع الكائنات الحية. كيفاش كتأثر العوامل المناخية على الكائنات الحية وعلى العلاقات ديال الكائنات الحية. وهنا غادي تشوفوا بأن العوامل المناخية كتظهر ملي كنشوفوها في لي ميليو ناتوريل. دونك الا شفتو مثلا لي ديزير الصحراء، الا شفتو البلايص اللي فيهم الغابة، راه من بين هاد العوامل كاين عوامل مناخية اللي كتأثر على توزيع الكائنات الحية. Donc عندها une influence sur la répartition des êtres vivants dans les milieux naturels. Donc حنا غادي نشوفوا هادشي بالتفاصيل، ولكن انا كنهضر معكم دابا غير الدروس اللي غيكونوا عندكم normalement في la première partie de la science ou bien des sciences de l'environnement، علوم البيئة او bien l'écologie، علم البيئة او علوم البيئة. دونك كاين بزاف ديال العلوم اللي غادي نشوفوهم هنايا وغنشوفوا هاد الشيء اللي تحدثنا عليه. دونك لا كاتريام unité، دونك هذا الدرس الرابع غادي نشوفوا flux de la matière et flux de l'énergie dans l'écosystème. دونك ce cours là est très intéressant. علاش غادي يكون عنده واحد الامتداد مع الدروس اللي غيكونوا في السيزيام ومع الدروس اللي غادي نشوفوا ان شاء الله في البكالوريا. دونك flux de la matière et flux de l'énergie dans l'écosystème، يعني تدفق المادة وتدفق الطاقة داخل الحميلة البيئية. دونك ليكوسيستيم، دونك هادشي غادي نعرفوه بالتفاصيل كل كلمة اشنو كتعني من طبيعة الحال. Et la dernière unité، دونك في الدورة الأولى، هادشي كاملين الدروس ديال الدورة الأولى. دونك ولا في البارتي الأولى غيكون عندكم هادشي تقريبا. نورمالمون خصنا نشوفو هادشي كامل في الدورة الأولى نورمالمون. دونك آخر شيء la dernière unité، bien la cinquième، c'est les équilibres naturels، يعني التوازنات الطبيعية. دونك كتكون في لي ميليو ناتوريل إلا كانوا من طبيعة الحال ما كاينش شي تأثيرات اللي تخل بهذا التوازن. دابا غنمشيو نشوفو لو بروميير شابيتر ou bien la première unité ديالنا هي لا سورتي ايكولوجيك. دونك ملي غنبداو غنقراو هاد الدوكيمون. هاد الدوكيمون راه عندكم في دفتر الوثائق دونك اروباسك هو اللي فيه هاد الوثائق اللي كنعتمد عليه هنا.
هاد دفتر الوثائق هو من بين يعني افضل الوثائق اللي ممكن نعتمدوا عليها. كاين بزاف انواع الوثائق، ولكن انا شخصيا كنفضل هاد النوع هذا ديال الوثائق. دونك دفتر الوثائق الكاي داكتيفيتي اروباسك، دونك كوليكسيون اروباسك فيه هاد الوثائق اللي كنعتمد عليها انا دابا الان. دونك غنشوفوا exploiter les acquis et des documents. pour nous شنو هو هاد الشيء هذا بالنسبه لينا في الدرس؟ هو واحد تقديم، واحد الانتروداكسيون جينيرال pour l'écologie, pour la santé écologique. فهمتي؟ وعلى هذه غادي نشوفوا شي مصطلحات اللي فايت لكم شفتوها dans les années précédentes، شفتوها في الإعدادي. Donc si on fait، donc تبعوا معايا غنقرا. Si on fait un regard sur notre environnement، donc si on fait un regard إلا درنا واحد النظرة على البيئة، montre qu'il est constitué de divers milieux naturels. donc إلا شفنا فيهاش غادي نلقاوها باللي متكونة اللي constitué de divers milieux naturels. donc بحال اللي كتشوفوا هنا في لي فوتو، هادو ce sont des milieux naturels، donc أوساط بيئية ولا طبيعية. بحالاش هاد اللي كاين أنواع مختلفة. دونك هنايا on a cité quelques exemples. donc هاد لي فوتو اللي عندكم، donc vous avez par exemple la forêt de cidre au Moyen Atlas. donc هذا il s'agit d'un milieu naturel aussi. donc la forêt c'est un milieu naturel, d'accord. donc on passe. La deuxième photo représente aussi un milieu naturel. شنو هو؟ ضاية سيدي بوغابة. دونك ملي كنقول ضاية راه ماشي نتكلم مثلا بحال ملي كتصب الشتا كيبقاو هادوك الضايات. دونك هادوك الضايات ما غاديش نعتبروهم ان ميليو ناتوريل. بوركوا؟ حيت راه غير تحيد الشتا وغادي نمشيو. ولكن ضاية سيدي بوغابة كتبقى في الشتا في الصيف، يعني طول السنة راها كاينة. ودونك تما غادي يكونوا دي زيتر فيفون كيعيشوا الى اخره. هنا عندنا une autre photo qui représente le désert dans la région de Samara. دونك كتشوفوا هذا ميم سي. دونك كاينين لي زيتر فيفون سون كاينين غير شويه كيف ما كتشوفوا. باغ اكزومبل كنشوفوا هنا عندنا هاد الشجره هادي، داكوغ. او كاينين شي وحدين هنايا كيبانوا قلال. كاينين دي زيتر فيفون ولكن دي بلانت ولكن قلال بارابور ا سي ميليو ناتوريل. لا قارنا. علاش؟ وهنا اون بوز لا كيسيون علاش كاين عندنا هنا لي زيتر فيفون كثر من مثلا في الغابه غيكون عندي بلوس دي زيتر فيفون بليزيور زيتر فيفون، وهنايا كيكون عندي غير شويه. دونك هذا اون كيسيون بوزي. دونك نورمالمون نتوما راه تقدروا تبان لكم شي حاجه علاش. دونك كاين مثلا اول حاجه غتبان لكم هو هذه كتكون الشتا قليله، كتكون وهادو اللي كنتكلموا عليهم سو سون دي فاكتور. وراه شفناهم سو سون دي فاكتور كليماتيك، دونك عوامل مناخيه. ولكن راه كاين دي فاكتور اضافيك يعني عوامل تربويه، وكاينين بليزيور شوز اوسي اللي غادي نشوفهم اللي كتخلي ان لا ريبارتيسيون ستادير توزيع الكائنات الحيه au niveau de ces milieux naturels غيكونوا ماشي بحال وما مقادينش كيف ما كتشوفوا. دونك باش كنعرفوا حنا كومون ديفيني. دونك هنايا on a cité quelques exemples. par exemple les forêts, les prairies. donc les forêts راكم عرفتوهم. les prairies هما دوك المروج بالعربيه كنقولوا المروج. لي لاك دونك البحيرات، لي ديزير، لي بلاج، les mers, les fleuves, tout ça ce sont des milieux naturels, d'accord. donc chaque milieu, ce qui est très important ici
شنو هو اهم شيء عندي هو خصك تعرف باش كيتميز او شنو هي مناش كيتكون لي ميليو ناتوريل. مناش كيتكون chaque milieu naturel est constitué de deux parties. Donc هذا c'est très important. شنو هما les deux parties? Donc dans un milieu naturel on trouve une partie vivante كنلقاو واحد الجزء كنسميوه حي عناصر حية. Parfois on appelle les composants vivants. فهمتي عناصر إحيائية هي la partie vivante ou bien بالمصطلح اللي هو علمي كنقولوا la partie ou bien les éléments ou bien les composants biotiques. Biotique, c'est-à-dire bio يعني il y a des choses vivantes. Il y a des choses vivantes, d'accord? C'est ce qu'on dit biotique. Caractérisé par la présence des êtres vivants, animaux et végétaux. Donc, شنو هي la partie vivante? Il représente كتمثل ليا كاع الكائنات الحية. C'est la présence caractérisée par la présence des êtres vivants, animaux et végétaux. Même les autres êtres vivants, les bactéries, les champignons, etc. كلهم داخلين في la partie vivante. أي حاجة حية. Donc, je vous rappelle que donc نذكركم واحد شوية باش كنميزو حنا الكائن الحي. Quelles sont les caractéristiques de l'être vivant? علاش إمتى كنقول هذا راه كائن حي؟ Donc, vous avez vu donc dans les années précédentes que l'être vivant est caractérisé par trois caractéristiques essentielles. شنو هما هاد ثلاثة ديال الأساسيات كنميزو بهم الكائن الحي؟ أولا هو أنه كيتوالد. كيتوالد on dit qu'il se multiplie. Donc il se multiplie كيتكاثر يتوالد. Il se reproduit. Il se reproduire. Donc كيتزاوج وكيتوالد. داكوغ المهم كنقولوا يتوالد. هذه la première caractéristique ديالو. La deuxième شنو هي؟ هو il se nourrit. Donc أي كائن حي ضروري كيتغدى. تغذية خاصو يتغدى. il se nourrit كيتغدى. داكوغ il besoin la nourriture. لما كانش لا nourriture راه ماشي كائن حي. ضروري خاصو يتغدى. النباتات كتغدى. Vous avez vu que les plantes aussi se nourrissent. باش كتغدى النبات؟ كتغدى par l'eau, les sels minéraux et donc sels minéraux داخلين فيها كوا les sels qui se trouvent dans le sol. ديك المواد اللي كاينه في التربه و كيتغداو aussi par le CO2. Le CO2 le dioxyde de carbone يعني ثاني أكسيد الكربون الموجود في الهواء. هذا تا هو كتغدى عليه النبتة. Bien sûr il utilise واحد الظاهرة اللي كنسميوها حنا لا فوتوسينثيز. المهم حتى هي كتغدى. أي كائن حي راه كيتغدى. و لا تخوازيام كاركتيرستيك اشنا هي أنه il respire. Donc la respiration يعني كيتنفس كيقوم بعملية التنفس. وكيف ما كتعرفوا شنو هي التنفس اللي شفتو في السنوات السابقة هو l'absorption si vous voulez l'absorption ou bien la consommation de dioxygène يعني استهلاك ثنائي الأكسجين et la libération de CO2 وتحرير CO2 في الوسط. دونك جميع الكائنات الحية كتقوم بهذه العملية. داكوغ دونك داكشي علاش أي واحد عنده هاد لي 3 كاركتيرستيك غادي نكلاسيو دونك مع لا بارتي فيفونت. اي لا بارتي نو فيفونت يعني اللي ما فيهاش الحياة هي لا بارتي نو كنسميوها اوسي دونك الي ابلي اوسي ابيوتيك. ابيوتيك ما فيهاش الحياة. شنو هما هاد لي زيليمون ابيوتيك ou bien les composants abiotiques ou bien la partie non vivante. On constitue quoi? Constitue le milieu de vie des êtres vivants. يعني كتكون
الوسط اللي كيعيشوا فيه هاد الكائنات الحية. il est défini il est défini par des éléments physico-chimiques. دونك هي ديك المكونات الكيميائية والفيزيائية اللي كتكون لي ميليو دو في دي êtres vivants، يعني لو ميليو ناتوريل elle-même، يعني براسو لوي ميم راه كتكون هاد لو ميليو بحالاش. دونك on a cité quelques exemples ici. دونك vous avez l'eau. دونك l'eau ماشي شي حاجة، ماشي كائن حي، دونك ولكن c'est une partie importante dans le milieu naturel. هو الماء ضروري للحياة، ضروري للكائنات الحية. لو سول يعني التربة، لاغ الهواء، لا ليميير يعني ديك الضوء ديال الشمس، اي لا شالور هي الحرارة. دونك الحرارة سني با ماشي هي درجة الحرارة خصو، لا شالور سي اون انرجي، يعني عبارة عن طاقة، هي الطاقة اللي كنستمدوها من طبيعة الحال من الشمس. داكوغ. دونك مني فهمنا اشنو لي ميليو ناتوريل، باش نغيزيمي ليكم اشنو قلنا دابا. قلنا لي ميليو ناتوريل سون كومبوزي، يعني مكونين من la partie vivante et la partie non vivante. La partie vivante هما les êtres vivants et la partie non vivante هي les autres éléments qui constituent le milieu de vie بحال l'eau, sol, l'air, la lumière et la chaleur. دابا نمشيو نشوفو من جات واحد الكلمة اللي مهمة، دونك تبعو معايا في النص. Donc, l'étude des êtres vivants dans leur milieu de vie est l'objet de l'écologie. C'est-à-dire, donc, l'écologie ou bien la science de l'environnement, ou bien les sciences de l'environnement, est-ce que dire الهدف ديالها هو l'étude de quoi? Des êtres vivants dans leur milieu. كندرسوا الكائنات الحية في الأوساط ديالها، يعني ماشي كتشد الكائن الحي وكتجيبو للمختبر وكتبدا تدرس فيه، لا، dans leur milieu، في الأوساط اللي كتعيش فيها كندرسوا هاد الكائنات. وما كندرسوش غير الكائنات الحية، كندرسوا لو غولاسيون، يعني العلاقات اللي بيناتهم، كندرسوا العلاقات ما بينها وما بين لور ميليو، يعني العلاقة ما بينها وما بين داك الوسط. دونك كاينة واحد العلاقة. دونك l'étude des êtres vivants dans leur milieu de vie est l'objet يعني هو بغينا نقول الهدف de l'étude de l'écologie ou bien la science de l'environnement. هاد لو مون ايكولوجي نورمالمون ما كانتش غادي يصيبها لينا واحد السيد، هو اللي كتشوفوه هنايا، ارنست هيغل. c'est un biologiste allemand. دونك واحد يعني بيولوجي، عالم بيولوجي ألماني، هو اللي غادي يخرج لنا، غيصنع هذا المصطلح اللي بغينا نقولو أول مرة غادي يتكلم على هذه الكلمة ديال إيكولوجي. وغنبداو حنا نتكلمو على كيسكو سي ليكولوجي، اش كتعني ليكولوجي. دونك ليكولوجي لو مو إيكولوجي اللي صنع لينا هادشي هي كتجي من جوج ديال الكلمات، فيان دو دو مو غريك. دونك من هذاك الشق ديال الكلمات الغريك اليونانية الأصل جات من اويكوس اللي كتعني كي فو دير ميزون او بيان ابيتا، يعني كتعني منزل ولا داك السكن بالنسبة لنا هو الميليو. Et logos qui veut dire ou bien qui signifie اللي كتعني la science ou bien la connaissance. Donc هذا هو المعنى ديال logos هي la connaissance ou bien la science. C'est-à-dire شنو هو بغينا نختصروها، هي l'écologie هي la science des habitats, des milieux naturels. Voilà, les maisons. Mais maisons de quoi? Des êtres vivants. ماشي ديال مثلا الإنسان ولا شي حاجة، toutes les êtres vivants que vous pouvez imaginer. Donc, cette science nous conduit à rechercher les interactions. Donc, هاد العلم هذا ديال l'environnement
غادي يوصلنا باش نبحثوا باش لي زانتيراكسيون تأثيرات تفاعلات دو توت سورت، يعني جميع التفاعلات التأثيرات اللي كاينه ما بين الكائنات الحيه كي اكزيست اونتر ليتر فيفون، ما بين الكائن الحي et son milieu de vie. دونك الكائن الحي عنده واحد العلاقه، واحد التاثير على لونفيرونمون، على لو ميليو ناتوريل، وحتى لو ميليو ناتوريل عنده واحد التاثير. وهاد التاثيرات هي اللي غندرسو حنايا في لي فاكتور كليماتيك، في لي فاكتور اضافيك، اللي غادي نشوف العوامل التربويه والعوامل المناخيه. حنا ما غنشوفوش كاع كلشي، ولكن غنشوفو من بينهم هادو اللي تكلمنا عليه، كيفاش كيأثروا على الكائنات الحيه وكيفاش كيأثر دونك حنا غنشوفوا هاد العلاقات. دونك حنا لو بوت ديالنا شنو هو؟ دونك بغينا نديرو حنا لا ليكولوجي، بغينا نديرو هاد العلم هذا. لا بروميير دي شوز كون دوا فير اشنو هو ان سورتي ايكولوجيك، خصنا نديرو واحد الخرجه بيئيه، نمشيو للتيران، يعني نخرجو نمشيو لي ميليو ناتوريل، نمشيو عند نشوفو الدايا، نمشيو نشوفو لا فوري، نمشيو نشوفو لي ديزير. ولكن ملي غنمشيو ماشي غنمشيو باش نتنزهو ولا هنا، ولكن كنديرو شي حوايج، هادي كنسميوها حنا لا سورتي écologique. Donc la sortie dans le terrain peut être le point de départ. Donc il y a واحد النقطة ديال البداية de toute étude écologique. يعني هي نقطة البداية ديال جميع الدراسات الإيكولوجية اللي غادي يقدر يديرها أي عالم مثلا مشى للبيئة. Il met en œuvre des outils. Donc ملي كتبغي نتايا تخرج لا سورتي ايكولوجيك نورمالمون تي اورا بوزوان دي زوتي، غادي تحتاج واحد الادوات، ما يمكنش تمشي بلا ادوات اللي غادي اي دي تكنيك، وخاصك واحد التقنيات. دونك حنايا في الدرس ديالنا غادي نشوفو سيغتان اوتي اي تكنيك، دونك بعض فقط، ما غاديش نشوفو كلشي، واحد الادوات واحد التقنيات اللي غادي تمكننا من دراسة الأوساط البيئية afin شنو الهدف afin de mieux caractériser les composants du milieu. دونك باش ندرسو نكاركتيريزيو، جي با تروفي لو مون arabe، كيفاش كاركتيريزي يعني تصنف بحال هاد الشكل لي كومبوزونت دي ميليو. دوك المكونات، شنو لي كومبوزونت؟ راه قلنا جوج، كاين بيوتيك و ابيوتيك. دونك كتعرف شنو كاين عندك هنا في هاد لو ميليو، شنو كاين. Et par la suite, comme vous voyez dans ces photos-là, كتشوفوا هادو ce sont des élèves في لا سورتي ايكولوجيك، يعني كيديروا خارجين في خرجه بيئيه. وكيف ما كتشوفوا هذا واحد كيكتب، واحد كيحصي مثلا في هاد النباتات، يقدر يكتب انواع النباتات، العدد ديالهم، هادشي راه غادي نشوفوه حتى هو. هادو كيديروا لوبسيرفاسيون ديال لي ميليو ناتوريل، سي لا ميم شوز هنايا، وكينوطيو. هادو كيستعملوا هاد الشبكه هادي باش كيشدوا دوك الكائنات الحيه ولا النباتات اللي كيعيشوا في الماء حتى هي باش يعرفوها، وياخذوا دي زيشونتيون، يعني ياخذوا عينات من هاد الماء. داكوغ. وهنا كينوطيو ثاني، كيشوفوا شنو كاين هنايا في لا مير باغ اكزومبل، او بيان لا بلاج. هنايا راه عندهم لا بلاج، كيشوفوا الكائنات اللي كتعيش هنايا. دونك هادو كيمشيو et ça nous permet en fait la sortie de contacter de manière directe. Donc كتسمح لينا الخرجه الجيولوجيه باش كنشوفوا الكائنات الحيه بشكل مباشر، فهمتي؟ كندرسهم بشكل مباشر دون لور ميليو، في الوسط اللي كيعيشوا فيه. وكنشوفهم فين كيعيشوا نورمالمون، واحد الكائن الحي كيعيش في داك الوسط اللي كيعيش. راه ما يمكنش مثلا باغ اكزومبل تلقى مثلا داك الحلزون اللي كيعيش هنايا في لابلاج تلقاه مثلا في الغابه. دونك ما يمكنش، هو كيعيش غير في ديك البلاصه اللي حدا البحر. داكوغ. دونك نكملوا. ولكن ملي كنخرج انا بوندون لا سورتي ايكولوجيك، راه اش كنديروا؟ هادو اش كيديروا هاد الثلاث؟ اون ريكولت دي دوني، يعني كنجمع
واحد المعلومات، كنجمع معلومات كنسميهم لي ريزولطا. لي ريزولطا سون كاليتاتيف، كاينين شي وحدين كاليتاتيف. دونك جو دون ان اكزومبل شنو كنعنيو بكاليتاتيف. كاليتاتيف مثلا ملي كنتكلم على اللون، مثلا مشيتي لقيتي هنايا شي كليوبتير. شنو كليوبتير؟ مثلا شي دعسوقه، الدعسوقات فيهم الوان، كاين اللي فيها اللون مثلا الكحل والصفار، كاين اللي فيها الكحل والبرتقالي. دونك هاد الالوان سو سون دي ريزولطا كاليتاتيف. وكاينين دي ريزولطا اللي نقدروا نلقاوهم الا درسنا الكائنات الحيه، سو سون دي ريزولطا كونتيتاتيف. كونتيتاتيف ملي كنتكلم على العدد، مثلا ملي كنتكلم شحال ديال عدد النباتات كاينه هنا. وملي كنتكلم باغ اكزومبل على شي حاجه ديال الطول، مثلا شي حاجه ميزورابل كنقدروا نعبروه، نقدروا نعبروا الوزن مثلا ديال شي طيور، ديال شي كائن حي شديناه، الطول ديال المخالب ديالو. دونك تقدروا تشوفوا هادشي في بعض الافلام الوثائقيه. دونك هذا اون بار دي ريزولطا كونتيتاتيف. هنا كاليتاتيف كيفيه، وهنا كميه او كميه. وي هي que nous recueillerons. دونك اللي غادي نجمعو seront les bases. دونك هما دوك المعلومات اللي غادي تجمع نتايا ملي كدير في الخرجه الجيولوجيه ديالك، او باردون في الخرجه البيئيه، راه هما اللي غيكونوا لا باز، يعني القاعده اللي غتبني عليها لي باز دو نوت ريفليكسيون. كيفاش غادي الاستنتاجات ديالنا وهذا غنبنيها على هذا الريزلتا. Ils nous conduisent à une bonne compréhension. وغادي تمكننا، فهمتي مناش une bonne compréhension، يعني غنفهمو مزيان واحد الفهم جيد du milieu naturel étudié، وكنفهمو هذاك الوسط اللي درسنا. دونك نتمنى انكم تفهموا هادشي اللي شرحنا دابا الان. هذا مدخل الخرجه البيئيه، la sortie écologique. Donc d'abord, on définit qu'est-ce que c'est l'écologie. D'après ce qu'on a vu tout à l'heure, داكشي اللي شفناه زعما دابا، اشنو بان لينا في مصطلح ايكولوجي؟ كيفاش نعرفوا ليكولوجي؟ شنو هي ليكولوجي؟ Donc l'écologie ou bien la science de l'environnement او علم البيئة، et la science هي واحد العلم qui étudie les êtres vivants، كتدرس الكائنات الحية dans leur milieu، في الوسط ديالهم، et leur interaction entre eux. Ça c'est très important. Donc هادشي هادو هنا خاصكم تعقلوا عليه، très important à retenir. D'accord. شنو هي l'environnement؟ شنو هي l'écologie؟ هي واحد العلم، سي لا سيونس كي étudie les êtres vivants، كتدرس الكائنات الحية dans leur milieu، في الوسط ديالهم، et leur interaction entre eux. نقدروا نقولوها بعبارة أخرى، هي لا سيونس كي étudie l'interaction des êtres vivants entre eux et avec leur milieu. يعني كتدرس التأثيرات أو دوك العلاقات ما بين الكائنات الحية وما بين الكائنات الحية والوسط اللي كيعيشوا فيه. D'accord. Parmi les objectifs, ça c'est très important aussi، شنو هو الأهداف ديال أنك نتا دير ليكولوجي؟ حتى حنا علاش غنصدعوا روسنا ونديروا ليكولوجي؟ ندرسوا، يعني علاش هاد لا سيونس كاينه؟ راه عندها اهداف. شنو هما الاهداف؟ Parmi les objectifs visés par l'étude des milieux naturels، اشنو هما؟ C'est d'expliquer la répartition des êtres vivants. Je vous ai parlé tout à l'heure، قلت لكم راه كاينين مثلا في الصحراء كيف شفنا dans le désert du Sahara، شفنا باللي كاين شويه ديال لي بلانت كاينين تما. باغ كونطخ دون لا فوري كنلقاو بزاف ديال الاشجار، بزاف ديال الكائنات الحيه. دونك كاين واحد الاختلاف في لا ريبارتيسيون دي زيتر فيفون، يعني في توزيع الكائنات الحيه مختلفين من وسط طبيعي الى اخر. والسبب نورمالمون هو اللي حنا باغيين نعرفو بوغ اكسبليكي، باش نشرحو، باش نعرفو علاش كاين هذا الاختلاف. دونك لو بوت ou bien l'objectif de l'étude écologique, c'est
d'expliquer la répartition des êtres vivants dans leur milieu naturel. D'accord? Un premier objectif. Le deuxième pour nous, c'est de permettre l'exploitation rationnelle des ressources naturelles. Donc, شنو الهدف هو permettre l'exploitation rationnelle. كيفاش l'exploitation؟ يعني داك الاستعمال اللي بغينا نقولو المعقلا أو الاستغلال المعقلا، استغلال المعقلا راسيونيل، يعني معقلا دي ريسورس ناتوريل ديال الموارد الطبيعية. باغ اكزومبل خاصنا نستعملو بحال اللي كيستعملو الناس اللي كيقلبوا على البترول وعلى الذهب وعلى هذا، ولكن كيديروا واحد استغلال مفرط للثروات الطبيعية، وهذا كيدمر البيئة، كيلوث البيئة. دونك خاصنا الهدف الثاني باش كندرسو حنا ليكولوجي اشنو هو؟ بوغ بيرميتر ليكسبلواتاسيون راسيون، باش نقولوا ليهم لا شوف راه ما خاصكش تاخذ واحد الكميه، خاصك تستعمل هذه وما تستعملش هذه ما كتلوث البيئه، هذه كتقتل البيئه الى اخره. وعلاش؟ حيت اي اكسبلوطاسيون لكان ماشي راسيون كي ني با راسيونيل، دونك غادي ياثر على البيئه، ومن طبيعه الحال غادي ياثر على صحه الانسان فيما بعد بشكل غير مباشر. دونك هذا علاش كندرسو حنا لا سيونس دو ليكولوجي. Le troisième objectif, c'est d'avoir conscience, تكون عندكم واحد الوعي، d'avoir conscience de l'importance de la préservation. donc يكون عندنا واحد الوعي دو كوا، شنو هو الوعي؟ باش بأهمية الحفاظ وحماية البيئة. donc pour avoir conscience de l'importance de la préservation et la protection حماية والحفاظ préservation du milieu naturel. donc باش نحافظوا على الأوساط البيئية. d'accord? donc ce sont des objectifs, je répète, ce sont des choses très importantes à retenir aussi. donc la définition et les objectifs. donc d'abord نشوفوا la sûreté écologique. donc qu'est-ce que c'est la sûreté écologique? ou bien parfois on l'appelle l'excursion écologique. permet le contact. علاش غنديروا الخرجه البيئيه؟ حيت ça nous permet de contact, de faire un contact direct. باش كنشوفوا بشكل مباشر avec la nature، بحال كنتواصلوا مع البيئه بشكل مباشر. اش كنديروا pendant la sortie écologique؟ on fait des observations، واحد الملاحظات، et l'exploration، كنستكشفوا استكشاف الاوساط، l'exploration des milieux naturels. et cette sortie écologique, si vous voulez, est axée sur un ensemble des activités. donc pendant la sortie، يعني ملي كنمشيو نديروا الخرجه الايكولوجيه او الخرجه البيئيه، راه حنا كنديروا واحد l'activité، كنديروا شي انشطه، ensemble des activités et de prise de mesure. وكنديروا شي عبارات، كناخذوا العبارات، كناخذوا مثلا كنعبر شحال الطول، كنحسب، كندير بزاف ديال الحوايج pendant la sortie écologique. كنحسب مثلا انواع النباتات، انواع الحيوانات، كناخذ الطول مثلا ديال شي حاجه وكنعبر. donc ce sont des prises de mesure qui nécessitent l'application d'un certain nombre de techniques. وهادو هما لي تكنيك ديالهم. دونك هادشي كيحتاج واحد التطبيق ديال واحد العدد ديال التقنيات، donc nombre de techniques et l'usage de différents outils. donc غادي نستعملوا دي différents outils، donc واحد الوسائل وتقنيات pendant la sortie écologique هي اللي غنشوفوا pendant ce cours là. d'accord? donc غادي نوقف هنايا. لابارتي الثانيه غادي نشوفوا فيها اشنا هما التقنيات qui sont les techniques et les outils qu'on utilise pendant la sortie écologique. غنشوفوا اشنا هما التقنيات والوسائل. ce n'est pas toutes les techniques
اللي كيستعملوا ولكن on va appuyer sur certaines techniques et certains outils qu'on utilise pendant la sortie écologique. غير شي وحدين بعض منهم هما اللي غادي نشوفوا. داكور، بقاو معايا في الفيديو الجاي ان شاء الله. قبل ما نساليو donc هاد la vidéo, donc on doit poser certaines questions concernant l'écologie. Donc la première question, d'après ce qu'on a vu, donc on pose la question: quelles sont les différentes, donc quelles sont les différentes techniques utilisées dans une sortie écologique. Donc شنو هما مختلف التقنيات اللي نقدر نستعمل pendant la sortie écologique، وسائل التقنية. دونك نشوفوا بعض الوسائل في الفيديو الجاي ان شاء الله. Comment exploiter les données scientifiques recueillies. Donc par exemple ملي درنا الخرجة جيولوجية جبنا معنا واحد لي دوني. دونك لي دوني هما دوك النتائج اللي حصلت عليهم ملي كنت كنحسب مثلا الكائنات الحيه، حسبت النباتات، حسبت الحيوانات الى اخره، درت واحد العبارات لي ميزور. تو سا سو سون دي دوني ستاتيستيك recueillies، c'est-à-dire يعني جبناهم معنا لي جمعناهم من هذاك الاحصاء ديالنا. كيفاش غنستغلهم، كيفاش غادي نستغل هاد المعلومات؟ كاينين واحد الطرق غنشوفوا كيفاش كنستعملوا هاد التقنيه lors d'une sortie écologique. Donc et la troisième question غادي نتوصلوا لواحد التعريف. كيس كان ايكو سيستيم، اشنا هي الحميله البيئيه، كيس كان ايكو سيستيم et quelle est son caractéristique. donc اشنا هما الخصائص ديالو، الخصائص ديال هاد الحميله البيئيه. Donc toutes ces questions on va y répondre pendant ce cours là، pendant les vidéos اللي غادي نجيو ان شاء الله فيما بعد. يلا الله يعاونكم.